السلام عليكم طلبة ديال ليباك الأعزاء. كما كتعرفوا تماشين مع الظرفية الراهنة وفي إطار مواصلة التكوين عن بعد للطلبة ديال ليباك. جندات المؤسسة التابعة لجروب ليوناردو دافنشي مجموعة من الأطقم، من الأطقم الإدارية والبيداغوجية والتقنية، من أجل مواكبة وتوفير إمكانية التعلم عن بعد للطلبة ديالنا. كذلك من استعمال التطبيق ديال جوجل كلاس روم، وكذلك عن طريق إنتاج المحتويات التعليمية، بحيث وفرت المؤسسة استوديو ديال تسجيل الصوت وثلاث استوديوهات ديال تسجيل الصوت والصورة، وكذلك طاقم اللي كيسهر على المونتاج وإعداد المحتوى بجميع لي زيكستونسيون اللي كنعرفو، يعني من فيديوهات MP4 MP3 PDF JPEG باوربوينت، يعني كلشي متوفر. الدرس ديال اليوم هو بور لي زانفوغرافيست، تكميلا ما رأيناه الحصة الماضية في الموديول ديال لاشين غرافيك. غادي نزيدو نعرفو اليوم أكثر على لي زيتاب ديال لاشين غرافيك، لي زيتاب ديال لاشين غرافيك، ونعرفو من بعد المراحل والاختلافات اللي كتكون في يعني على حسب الوسائط والتقنيات المستعملة، les différents supports d'impression, les différentes techniques d'impression, impression numérique, offset, 3D, sérigraphie. وهادشي اللي نبداوه في الحصة ديال اليوم. Alors, la chaîne graphique est une expression communément employée dans l'industrie graphique pour désigner l'ensemble des professions qui interviennent de la conception à la finalisation d'un produit graphique, qui sera produit à de multiples exemplaires par un procédé d'impression. يعني ملي كيجي لو بريف ديال لو كليون كندوزو l'étape de création, conception, من بعد la validation, من بعد pré-presse, composition, يعني préparation ديال les fichiers, من بعد تندوزو l'impression ولا البرودكسيون ولا الفابريكاسيون، و فينالمون كتكون لا فينيسيون. بحال كيبان في هاد السلايد لو كليون بالليموني، اجونس دو بوب ولا امبريمور بالخضر، وهنا كيبان هذاك لو فا اي فيان ديال لانفورماسيون بيناتهم. يعني لو كليون هو اللي كيعطي لو بريف، كيكون شارح فيه ديزينياسيون ديال شنو باغي، باش كونسا ما كيكونش سوء فهم من عند لاجونس دو بوب ولا الامبريمور. من بعد كدوز لاجونس لونطري او سيزي دو تكست، مع المرات كيعطيه لو كليون واجد، سينو كديرو لاجونس ولا الامبريمور. كيبدا النوميريزاسيون دي زيلوستراسيون ولا لا كرياسيون غرافيك، من بعد لو تريتمون دو تكست اي دي زيلوستراسيون، يعني الفيناليزاسيون ديال الكونسيبت كو سوا ان بوك ولا اون افيش بوبليسيتير ولا نيمبورت كوا. من بعد يعطيو ان بي ا تي بور سيناتور اي بور فاليداسيون لو كليون، حتى يسينيه ويوافق عليه. عاد كندوزو ليطاب ديال المونتاج و لامبوزيسيون ولا لو بريباراسيون دو دوكيومون. الاغلبيه ديال الناس كيسحاب لهم بعض المرات الدوكيومون كيتطبع هكاك، مي هو يعني كاينين دي فورما دو بابي اللي غادي نشوفوهم من بعد، و الدوكيومون ديالنا يعني كنديرو ليه ان مونتاج في هذوك لي فورما اللي كاينين، بحال باغ اكزومبل لي كارت فيزيت صغار، يعني 8.5 في 5.4 لا طاي ستاندار ديالهم، كيداروا في مونتاج في اون A3+، وكتكون ريكتو فيرسو، يعني هادو دي ديتاي اللي كيحددهم لو كليون، ولا تتبروبوزيهم لاجونس دو بوب الا ما كانش لو كليون عارف، يعني النوع البابي، لو غراماج، و بيان سور لا كاليتي دو بابي. من بعد تندوزو للرياليزاسيون دي فورم امبريمونت، ومن بعد يا اما كنختارو لامبريسيون نوميريك ولا لامبريسيون اوفسيت. من بعد تندوزو للفينيسيون. الانواع ديال لي زامبريسيون اللي كاينين نحاولوا نتعرفوا عليهم من بعد. دابا ناخذوا يعني نتعلموا لي زيتاب، لورغانيزاسيون ديال الخدمه، ومن بعد نحاولوا نشوفوا وقتاش كنحتاجوا لامبريسيون نوميريك وقتاش كنحتاجوا لامبريسيون اوفسيت. فوالا في هاد السلايد ان اوتر ديسان ديال الورك فلو pour mieux comprendre وقتاش تترياجيو.
وشحال ما كنتو كتعرفوا يعني لو ديتاي ديال شاك ايتاب شحال ما كتكونوا كتميتريزيو كتر فوتر ميتيي. يعني من الريفليكسيون من الاناليز من لو كونساي اللي كتعطي لو كليون من الاول، كتقول له مثلا لا ما ديرش ما تختارش هذا الاختيار، خذ هادي راه احسن. بحال مثلا في لا بريباراسيون ديال لي بانو، بزاف ديال لي كليون ما كيفرقوش بين الانواع ديال لي بانو، يعني ولا ما كيبغيوش يقولوا لو بيدجي ديالهم. مي صراحة سي تري امبورطون ان لو رياليزاتور ولا لاجونس دو بوب تعرف البودجي ديال لو كليون باش كوم سا تقدر تبروبوزي عليه quelle finition ou quel matériel il doit utiliser. Alors, la première étape de la chaîne graphique, il y a la création. Là où interviennent les infographistes. وضروري خص les infographistes يعرفوا les étapes كاملين de création pour adapter leur création, le support de communication qui va être utilisé. Alors la création, il y a le développement du concept, mise en forme du projet, maquette, étude de la réalisation, choix des moyens. Ces fonctions sont dans la plupart des cas assurées soit par un éditeur, livre, magazine, ou une agence de création ou de publicité, publicité promotion, ou l'unité marketing d'une entreprise industrielle, catalogue de vente, packaging, promotion, lancement. هنا ممكن ننبهوا لواحد القضية، هو أن إلا كانت لا كرياسيون ولا الكونسيبسيون ديال ان élément ولا ديال ان support graphique, que ce soit une affiche ولا un flyer ولا des cartes visite. أنا كنعتبرها بأن l'étape ديال الكرياسيون constitue 50% و les autres étapes 50%. يعني إلا درتي une bonne conception وما طبعاتش مزيان ما كترفليتيش يعني لا كرياتيفيتي اللي ديبلويتيها نتا في الكونسيبسيون. عاوتاني العكس صحيح، واخا يكونوا التكنيك دامبرسيون زوينين وجداد ويعني واحسن اخر ما كاين، ولا ما كانش كونسيبسيون زوينه سي لا ميم شوز، يعني ما كتاتيريش لاتونسيون. الوغ لي دو سون كومبليمونتير. وهنا الصراحه كيكون حتى تداخل ديال المهام ديال لاجونس دو كومونيكاسيون ولا لاجونس بوب والامبريمور. خصنا نفرقوا بين ان يعني لاجونس دو كومونيكاسيون هي اون اجونس كي اونغلوب كاع لي زيتاب، يعني من دو ا زد. ممكن يسوتريتيو ليتاب دامبرسيون مي كيكونوا ميو في لو كونساي بور لي كليون. الاغلبيه ديال لي زامبريمور كيكونوا يعني عندهم اون ايكيب موديست ديال لي انفوغرافيست اللي كيديروا هذوك لي طاش ستاندار، يعني مونتاج دي كارت فيزيت، ان بو دو ميز اون باج وشي شويه ديال لا كونسيبسيون. يعني بعض المرات كتلقى اون اجونس دو كوم اللي عندها توت لا شين، elle peut assurer toute la chaîne graphique en interne، يعني كتلقى عندهم اون ايكيب dédiée للكونسيبسيون والغرافيزم و ان بو دو ماتيريال، ولا ما يمكنش يكون عندهم كاع الماتيريال دامبرسيون. حيت الاغلبيه ديال الناس ملي كيشوفوا ان امبريمور كيسحب لهم ان امبريمور راه كيامبريمي كلشي. لا، حتى لي زامبريمور راه فيهم يعني انواع. كاين لامبريمور ديال لوفسيت، كاين لامبريمور ديال النوميريك، كاين لامبريمور ديال لي باج، كاين لو برودكتور ولا اللي كيقاد لي بانو بوبليسيتير. كاين بزاف ديال التخصصات. الوغ لاجونس دو كوم كتكون هي لانترميديير من بين لو كليون ومن بين هاد لي رياليزاتور. هنا بعض الامثله ديال المونتاج ديال يعني لا كرياسيون غرافيك ديال الباكاجينغ. الا لاحظتوا داكشي كيكون تري بريسي، يعني بحال ان بلان اركيتكتورال. بالنسبه لهاديك لا مارك اللي كاينه على اليمين لتحت كتلقاو بان يعني لا ميز اون باج، البوزيسيونمون ديال لو فيزوال بارابور مع يعني لي بلوك دو تكست تري اورغانيزي باش يكون يعني داكشي بحال ويكون سا دوا ريفليتي اون شارت. يعني ماشي كل مره يتبدل الكونسيبسيون، كل مره يتبدل البوزيسيونمون،
كل مرة ألوان جداد. لا، هنا خص تبع اون شارت غرافيك اللي يعني هذا عاوتاني موضوع آخر. لا شارت غرافيك اللي هي ليدونتيتي فيزويل ديال لا مارك. حداها ان موديل ديال لا فاليداسيون، كطبعو ان بي ا تي، ان بوك ولا اون افيش بوبليسيتير بون اتيري، يعني لابريفياسيون ديالها هي البي ا تي. كتعطيوها لو كليون باش يسينيها، يعني خصو يسيني فوق منها بانه راه إلي داكور بان هداك لو تيكست هو هداك صحيح ما فيه حتى غلط، لو شوا دو كولور هو هداك، الكونسيبسيون هي هاديك. عاد تدوزو ليطاب ديال l'impression ولا ديال l'exécution. Alors la deuxième étape هي la pré-presse. هي l'étape qui englobe tous les intervenants qui participent à la réalisation de l'outil nécessaire à la production de masse. يعني فيلم ou fichier numérique finalisé. ملي تنقولو فيلم يعني كاينة اون ماشين سبيسياليزي سميتها سي تي بي، هي اللي كتطبع دوك لي بلاك ميتاليك اللي كيلصقو في لي سيلندر ديال لي ماشين اوفسيت. يعني هنا لا بريبريس فيها لا بريباراسيون ديال هاد لي بلاك اون 4 كولور، يعني كاينه اون بلاك بور شاك كولور، اون بلاك بور سيون، اون بلاك بور ماجنتا، بور لو جون، بور لو نوار. انسي كتكون في هاد ليطاب لا بريباراسيون ولا الكاليبراسيون ديال لي كولور باش عاد نكونوا يعني واجدين لو لونسمون ديال l'impression en masse. فهاد ليطاب صعيب ان لو كليون يتصل مثلا بالامبريمور وبلاجونس ويقول بلاتي راه عندي اون موديفيكاسيون. اون موديفيكاسيون ça veut dire la reproduction ديال هادوك لي بلاك و تريكاليبري لي كولور، تتعاود الخدمه بزاف، كتزيد تعطل ليطاب ديال البري بريس. ليطاب ديال البري بريس ما بين لوفسيت والنيميريك كتختلف. ليطاب ديال البري بريس في لوفسيت طويله، يعني بعض المرات لا بريباراسيون ديال هاد لي بلاك والكاليبراسيون كتاخد حتى لنهار بعض المرات ولا اكثر. اون فوا تبريباراو لي سيلندر، يعني تحطوا الالوان في البلاصه ديالهم في لا ماشين، يعني لاحظتوا في الصوره اللي على اليمين الفوق هذيك سيت اون ماشين 4 كولور، يعني كتكون البلاصه ديال السيان بوحدو، الماجونطا، الجون والنوار. Une fois تيوجدوا هاد les étapes صافي كندوزو troisième étape اللي هي l'impression qui procède à la production imprimée en série du produit. هنا يعني غير طبيعة ورقة مور ورقة، ورقة مور ورقة، بحال دابا ان بوك ولا يعني ان دوكيومون اللي فيه بليزيور بابيي كيطبعوا بعدا الوراق مرتبين سوبربوزي، وعاد هاديك الساعة يعني كندوزو ليطاب الجاي اللي هي الفينيسيون. بارفوا ملي كتكون يعني لا كونتيتي كبيرة بعض المرات لي زامبريمور كيستعملو اون بوبين دو بابي، يعني بحال ان سيلندر ديال بابي كبير، من بعد تيدوز في ان سيستيم دو غيداج بحال اللي كاين في التصويره الفوق، من بعد تيدوز في يعني في لي كولور لامبريسيون ديال لي كولور، من بعد كاين ان سيشور باش كينشفو هادوك لي كولور، ريفخواديسمون، وكاين دي ماشين اللي فيهم حتى الديكوباج والبلياج، يعني كيخرج الدوكيومون فينال واجد. Après, la dernière étape est la finition. C'est la mise en forme finale du produit, ce qui donne l'aspect physique du produit. يعني le final، يعني كيدوزو من البابي ملي كيتامبريماو كيحطوهم في اون ماشين كتسمى الماسيكو، يعني باش يتقطعوا ويديكوباو على حساب هذوك لي تري دو كوب اللي داروا في ليطاب الاولانيه ديال لا كونسيبسيون. يعني ملي كيبغي يوجد الواحد ان فيشي بوغ امبريسيون ما كيبقاش اكسبورتيه عادي، يعني في الجناب، يعني لا كونسيبسيون لاصقه مع الجناب. نون، il doit laisser une marge de 3 mm كنسميوها الفون بيردو، و بيان سور كي اكسبورتي داك الفون بيردو حتى هو، وكي اكسبورتي بالتري دو كوب. سي تو بور الحصه ديال اليوم، كنتمنى تكون مفيده، وان شاء الله الحصه المقبله نكملو.